صباح الخير، معكم الشيف حسان سرديني، ولي الشرف فيكم عم تتابعونا على اليوتيوب، ولي الشرف فيكم كثير. معنا زميلة اخت عزيزه الشيفه سناء السيد، روحة الاكل الطبخ الاصيل اللبناني والتركي. شيف السناء زميلتي بالمطبخ، زميلتي بالشغل بالمطبخ الرئيسي، وانا الشرف فيكم. انا اليوم عندي حاجات كثير، حساوي مرينيه اللحمة ومرينيه الفراخ، هو الدايت على الجسم يا اخي. ولي الشرف تابعوني معي المقادير لنسويها. تبت شيش طاووق والمسحب، تبت اللحمة الريش والكباب والشقف، وانا لي الشرف فيكم كثير. تابعوني نطالع المقادير موجودة. شيف سناء. سكبيهم تومية تومية. هون 300 400 جرام تومية. كمان 400 جرام تومية. ولي الشرف فيكم. الزبادي، الزبادي معي 700 جرام. 700 جرام. انا الي الشرف فيكم. هي التبله شيش طاووق، وهي التبله للحم. نعطي للحم التست الحلو عليه التوميه والزبادي والهريسه. نعطي الكمية نص 300 جرام هريسه. ولي الشرف فيكم عم تابعوني على قناة يوتيوب. معكم الشيف حسان سرديني، ومعكم الشيف السناء السيد المحترمة، الشيف العظيمة، ولي الشرف فيها. ونعطي شوية زيت زيتون. يا شيف بعد اذنك اعطيني طحينة. هاي التبلة هي حلوة على قلب دايت، وهي ما بتأذي. هي احسن انواع التتبيله المرينيه اللحم والشقف والريش. الي الشرف فيكم. نعطي 300 جرام طحينه. بس okay. وهي بهارات دايما بنحط نحن حبة هال مطحون تعطي ال taste عالي دايما، وشوية قرفة 15 جرام، ملح 35 جرام، ونعطي كمان بهارات مشكلة. بهارات مشكلة كمان، فلفل اسود، بهارات مشكلة، ونعطي اخر حاجة كريمة لباني، هي تعطي taste عالي وحلو على قلب وحلو على اكل طيب. وانا لي الشرف فيكم. هل المريرين الصوص المريرين اللحم هو صحي على القلب، صحي على الجسم، ما في شحوم، ما في دسم. هذا كله على الفحم، كله حيدوب. نعطي كمان شوية هريسة عشان نسوي اللون. نعمل taste. Oh my God، تحفة تحفة تحفة. أنا هلا حط الكبشات. نعطي يا شيف سناء. كمان نتبل الريش، الريش الخروف الطازج ال fresh المحترمة. شيف سناء استاذه بالمناقيش اللبناني والسمبوسك والعجين. الحلقة الثانية ان شاء الله بدنا نسوي حلقة مع شيف السناء السيد، نسوي سمبوسك لحمه، سمبوسك جبنه، المنقوشه على الطريق اللبناني. وكثير ذواقه وكثير الي شرف فيكم عم تتابعونا على اليوتيوب. شيف تامر اعطيني على تفضل. هي خلصنا المريليه لحمه. وهي نحن نرجع على تتبيله الشيش طاووق. الشيش طاووق لها الذوق فن حبيبي. هذا الشيء تتبيله شيش طاووق مسحب كثير ظريف كثير حلوة. تفضل يا شيف سناء. نعطي اول شيء، اول حاجة في الشيش طاووق زبادي توميه، شوية حمض الليمون شيء 25 جرام. okay المقادير. وعندك 40 جرام ملح. هذا بيعطي taste حلو كتير. واهم شيء الحب الهيل المطحون بيعطي للجسم حلو، وال taste حلو عالي جدا جدا جدا. نعطي كمان نحن بنعطيه اعشاب، هذا الاعشاب كثير صحة وكثير حلو، اسمه الاعشاب الزعتر الاخضر. هذا الزعتر، تفضل. الزعتر حلو كثير وريحته طيبة fresh. شيل يا ودي. okay، بعدها نعطي الليمون الايطاليا، نعصرها عصر بس. okay، هالتبلة كثير diet وصحية كثير للجسم وللقلب. هاي تتبيلة لبنانية يا خيي، وانا لي الشرف هيك اكون حبيب قلبي. وعندي نحن ال taste العالي هو كريمة لباني كمان بالحط لتتبيله. اعطينا مسحب واعطيني سندويش يا شيف. Oh my God, oh my God, very good, very good, very good. ال taste عالي، الطيب والطين الطيبة. Oh my God. ان شاء الله حلقة ثانية معنا شيف سنايا، حتشترك معي بالقناة دايما. حنسوي سمبوسك وحنسوي مراقيش، فيش حاجات كثير حلوة، ونحن عندنا خبرة كثير كبيرة. هاي الخبرة كبيرة كثير. نحن بنشتغل التركي، بنشتغل سوري، بنشتغل لبناني يا حبيب قلبي، حتى بالايطالي. okay يا شيف السنة. التتبيلة حلوة وظريفة. خلي تنشوي على الفحم، المشاوي على الفحم طيبة كتير، تنشوى تطلع كلها فرخة مشوية white، كأني فرخة مشوية على الماكينة، بس طيبة كتير على الفحم، وال taste عالي وحلو كتير يا قلبي. ونحن ان شاء الله كل يوم يومين ثلاثة عندنا حلقتين، حلقة حلقتين على اليوتيوب، تابعونا على الشيف حسان سرميني مع الشيف سناء. ولي الشرف فيكم كثير، وشكرا لكم على متابعتي على اليوتيوب مباشر. وانا الي الشرف تعرفت على هالشخصيات المحترمة، وانا بشكركم. شكرا لكم. الحلقة القادمة.